السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في لاشين علي إدوكاسيون. بالنسبة لهذا الفيديو غنشوف معكم، غنهضر لكم على الإكسل، يعني غنشوفوا شي تطبيقات في الإكسل وشي لي فونكسيون. يعني فكما تتعرفوا بالنسبة للطلبة ديال الإسكاد فعندهم واحد المادة ديال لانفورماتيك دو جيستيون، يعني تتقراو فيها على الإكسل والوورد بصفة عامة. يعني راه مهمة هاد المادة حتى هي. بالنسبة للإكسل، شنو هو الإكسل؟ أولا الإكسل، le logiciel Excel est un tableur permettant de gérer de données sous forme d'un tableau de nombres. Il permet d'effectuer des traitements et des calculs sur ces données. إذا أول حاجة بأنه الإكسل هو إتان لوجيسيال سوم تعرفوها، إتان تابلو يعني واحد الطابلو permettant de gérer دو دوني، يعني من خلاله يعني تنظمو مجموعة من المعلومات سو فورم دان طابلو، يعني على شكل واحد الطابلو دو نومبر ديال الأعداد. il permet d'effectuer des traitements et des calculs sur ces données، يعني تنقوم بمجموعة من العمليات و دي كالكول على هاد المعلومات هادو. إذا أول حاجة خصكم تعرفوها في الإكسل هي شنو هي لا سيلول. لا سيلول هي لانترسيكسيون اونتر كولون اي لين. باش نوريكم هنايا، يعني بحال هادي هي لانترسيكسيون اونتر واحد لو كولون اللي هو هذا و واحد لا ليني، واحد السطر اللي يعني هادي هي سيت اون سيلول. وهنا قال لي لو فeuille دو كالكول كومبوز دو بليزيور سيلول. إذا هادي سيت ان فeuille. مثلا نمشيو هنايا وما تيكون عندنا لي فeuille، يعني هنا سيت ان فeuille il comprendre plusieurs cellules. إذا شنو هي لا بلاج؟ لونسومبل دي سيلول، يعني مجموعة من لي سيلول مثلا سيليكسيونيتهم هنايا، إلا درنا ليهم سيليكسيوني يعني هادي سيت اون بلاج. إذا اش غنشوفو في هاد الفيديو إن شاء الله؟ غنشوفو لابليكاسيون ديال لي فونكسيون. عندنا سوم، لا موين، لو ماكس، لو مين، كيفاش تنديرو لهم نخرجوهم في الإكسل. غنشوف معاكم أيضا لي فونكسيون لوجيك، بحال مثلا لا فونكسيون اللي كتستعمل بزاف هي لا فونكسيون سي. إذا غنشوف واحد لابليكاسيون نشوف فيها هادشي كامل. إذا بالنسبة لا فونكسيون سوم، إذا مثلا عندي واحد لا كلاس، عندي لي ماتيغ هنايا وعندي لي زيتيديون، مثلا هما هادو النقاط ديالهم. إذا باغي نحسب مثلا لا سوم، إذا إلا باغي نطبق لا فونكسيون سوم في هاد الحالة هادي، مثلا باغي نجمع النقاط ديال هاد ليتيديون. إذا أول حاجة تديرو في لا فونكسيون سوم هي تساوي. إلا درتو تساوي تتكتبو سوم، يعني اون فوا تكتبو غير جوج الحروف الأولين راه تتخرج لكم هنا. تديرو دوبل كليك وغادي تسيليكسيونيو النقاط، يعني من هنايا إلا لاحظتو غتكون عندي من دي 6 حتى لجي 6، ها هي دي 6 حتى لجي 6، وغادي تبركو على اونطري، يعني غادي تعطيكم لا سوم ديريكتومون اوتوماتيكمون. لا سوم يعني باش تلقاو هادي يكفي انه تهبطوا هنايا لتحت وتتجروا مع حتى لتحت، يعني تيخرج لكم اوتوماتيكمون لا سوم، يعني ماشي شي حاجه صعيبه. وبالنسبه لا موين غنشوفوا لا فونكسيون موين، يعني نفس الطريقه، يعني تديروا ايغاليتي وتكتبوا موين، غادي تخرج لكم هنايا. تنديروا دوبل كليك وغادي نسيليكسيونو يعني لا موين ديال هاد ليتيديون، يعني هما النقاط هنايا من هاد النقطه ام 1 ماتيغ 1 حتى ماتيغ 4، وغديروا اونطري، يعني هنا يخرج لكم لا موين ديال هاد ليتيديون اوتوماتيكمون. باش نلقاو هادي، يعني باش نختصروا سميتو، يعني غير تنديروا هاد لابارتي هادي. اذا هنا عندنا اوسي لا فونكسيون ماكس مين، يعني باش مثلا نعرفوا هاد ماكس مثلا اعلى نقطه مثلا في هاد لو طابلو هذا، مثلا في هاد لي موين كاملين شنو هي اعلى نقطه مثلا باغي نعرف، يعني تندير تساوي ماكس، يعني اون فوا تكتبوها تخرج لكم هنا دوبل كليك. تنديرو مثلا في هاد
هاد لي نوط هادو تنسيليكسيونو النقط كاملين، تنديرو اونطري اللي تخرج لنا بان اعلى نقطة هي 11.5. مين يعني اصغر نقطة هنايا تندير تساوي، تنسيليكسيوني النقط اونطري، يعني عفوا مخرجش لي، تنديرو ايكاليتي مين هادي، وعاد تنسيليكسيوني النقط، كنديرو هنا اونطري، يعني هنايا خرجت لي 8. وبالنسبة لا فونكسيون سي قلت لكم اوسي هنايا لي فونكسيون لوجيك، يعني تعطيونا واحد يعني تدير مثلا تنبرمجوها على واحد الحاجة. يعني هي لا فونكسيون سي غنشوفو هنا لا فونكسيون سي مثلا هنا قلت لكم فاليدي او نون فاليدي، يعني مثلا باغي نشوفو مثلا شكون اللي مفاليدي انطلاقا من هاد لي موين، يعني يكفي انكم ديرو ايكاليتي باش نكتبو سي، غتخرج لكم هنايا سي. الا شفتو هنايا قال لك سي اون فوا تنبرك على سي تيطلع لي هنا تيست لوجيك، يعني شنو بغيت نختبر، يعني هاد النقطة هاد لا موين اللي هي حددتها، وغادي ندير نجمع فاصلة، غادي ندير نقطة فاصلة، وبالجي انكم ديروا هاد النقطة فاصلة. شنو بغيت نختبر اولا الا كان عندي فاليدي، يعني تكون هاد لا نوت سوبيريور ا 10، يعني غادي نديرو سوبيريور ا 10، تما غندير نقطة فاصلة، وغادي ندير فالور سي فري. الا كانت هاد النقطة هادي سوبيريور ا 10، شنو هي لا فالور فيغ اللي بغيتو يعطيني؟ اولا خصكم ما تنساوش هاد لي هادو اوبليجي انكم ديروا هادي باش تخرج لكم لي ريزولطا. غنديرو مثلا في فاليد نقطة فاصلة، وشنا هي لا فالور سي فو. الا كان مثلا اقل من 10 شنو غيعطيني نو، غندير اولا لي غيومي نون فاليدي. اذا وغندير اونطري، يعني شفتو هنايا عطاني فاليدي. يكفي ان باش نعرف باقي النقط غادي ندير اكليزي هنايا وغادي نهبط، يعني الا شفتو هنايا 10 و 25 فاليدي، 11 ونص فاليدي، وهنا 8 عطاني نون فاليدي. يعني هادشي اللي كاين بالنسبه لهاد لا فونكسيون سي، يعني راه بسيط. يعني في هاد لا فيديو هادشي اللي كاين بالنسبه للاكسل. يعني من بعد غنشوفو في دي فيديو اخرين يعني كيفاش تنحولو مثلا طابلو لوغرافي، كيفاش نجموع يعني من لي فونكسيون وحدين اخرين و لي نوسيون. وما تنساوش تشاركوا مع الاصدقاء ديالكم وتبارطاجوا مع الاصدقاء ديالكم وتشتركوا في القناه باش ديما توصلوا بالجديد. والله يوفقكم وبون شونس ان شاء الله.